القضية والله هم بالبداية رايحين على طريق الانترنت، صارت الشغلة. فالشغلة من صارت على الانترنت، أول مرة رايحين هم ماشيين عليهم، من مشوا عليهم أبوها رافض الشغلة، يعني رفضهم، قال لهم يابا لا تجون، ما عندي يمكم يعني مثل قسمة. ما صارت القسمة، رجعوا. أول بداية، أول مشية الأولى. بالثانية ورا 15 يوم اجا خالها وجتي امها، اجوا عليهم، سووا لهم هنا على بيت اخت، بيت رضيعتي، على بيت محمود الشاب، على بيت محمود جو عليه على البيت وقاموا بالواجب، سووا لهم عزيمه واكل وبارك ودونك وراح. ويخابر الاب يقول لهم يلا تعالوا، هم تجون، ما ادري شنو من هالشغلات هاي. الجمعه، ورا هذا يوم جمعه، راحوا عليهم غير ماشيين، راحوا يمشون عليهم الجمعه كلهم، ابوهم راح وياه واخوه وياه، ما ادري هم رضيعتي هم وياهم والنسوان هم وياهم، مسلمين على هذا. نازلين، اول ما نازلين من السياره، شو اسمه، من نازلين من السياره موسيل للحجي ابوها للمره، والله محمود بصفحه جاي، قال له تعال سلم على عمك، والله جاي مسلم على عمه، ما ادري حاط السكينه هنا ما ادري، وباحكوا بالسكين، ضربه هنا ببطنه، راسا محمود وقع. يقول انا ابوه يحكي لي، يقول باوعت على محمود، محمود وقع، شنو السبب؟ ما يعرف، ما اعرف، لا يعني غفلة. يقول باوعت عليه، يقول انا قريب عليه، يقول راسا انا عاد التهيت بيه، شفته يروح يموت، شفته يقول على المستشفى، والنسوان قاموا يقبعون، يلا طلعوا عليهم هذول اخوته وما ادري منو قرايبه، ما كل احد، بس هم والنسوان والعريس وابو العريس. من صارت الشغله شو نقلناه على المستشفى مال البلد، نقل ابوه على المستشفى مال البلد، شو اسمه، سووا له عمليه، لاعب حلت مشتلت بيه، بطنه ضاربه، ما مخلي شيء، وريد ما مقاطع. طالبوا المتسببين اللي جروا محمود، اللي انطونا الامان، اللي قالوا لنا تعالوا، خالها وامها. واحب اضيف شغله، انه احنا من راحوا اختون محمود للمستشفى انا كنت واقفه واتحدى، دا اريد احجي مع القاتل على ابوها، وهزموه من البستان، وهزموه من البستان، ولدهم هزموه، طلعوه من البستان، والسكينه اختفت، السكينه شالوها وياها، زين سكينه شالوها وياها. انا ام محمود ابني، ومحمود انغدر وقتل بريء، يعني الله اكبر. اللي يروح من الباب ونيته صافيه وطالبها على سنه الله، ما عندنا اي شيء وياهم. احنا لو صاير شجار بيناتهم اقول لك صار اي شيء، ما عندنا شيء وياهم ورسوله، زين على سنه الله ورسوله. طالب البنيه احنا طبينا لهم من الباب، محمود طب لهم من الباب، ونيتنا كانت صافيه ونيه الولد صافيه. لو علينا وقعدوا ببيتنا وسوينا لهم غدا، وكان هذا، وجيبوا النيشان، النيشان موجود بالحلقات، وجهزوا وجيبوا هاي. احنا ما جينا يعني نجيك نفسنا لحالنا، زين جينا على طلبهم، واحنا جينا من الباب طلبها على سنة الله ورسوله.